أي دور بتتذكريه أكتر شي لما يقولوا لك عن مجمل أعمالك هيك بيخطر الدور على راسك؟ يعني صدقني كل الأدوار اللي لعبتها بحسها مني، يعني مثل الأولاد لإلي، الكل بحبهم وكل الأعمال الحمد لله كتر خير الله، يعني ردة فعل الجمهور هي اللي بتعطيني النتيجة مش أنا. مسيرتك كانت حافلة بالنجاحات والأعمال، ولكن هيك إذا بدك تختصريها بثلاث كلمات شو بيكونوا؟ الحمد لله تعبت ولقيت. واليوم في شي جايزة عبالك إنك تحصل عليها؟ لا، خلص حنحصل على الميراكس. حضرناك بثواني وكان الدور سوبر رائع والناس كلها كانت عم تتفاعل معك، كيف تلقيتي أصداء هالنجاح؟ صارت العالم تعيط بدورة بالطريق، يعني قد ايه تأثرت بالشخصية. بطلوا يعيطوا لي باسمي كله بدر بدر يعني. يعني بين الأدوار والشريرة والأدوار الخير، وين بتلاقي إنه قادرة إنه تكوني عن جد عم بتأثري؟ هو الممثل بده يلعب كل الأدوار، يعني أي دور بينعرض عليه لازم يشتغل على الشخصية ويوصلها، كانت طيبة ولا لئيمة ولا. عندي بعد سؤال، هلا شو عم نحضر بعد مسلسل ثواني؟ في الهيبة جزء 3، وفي مع نديم مهنا مسلسل راحوا، وفي آخر الليل عم ينعرض على النيو تي في. وكلمة أخيرة لموقع الفن. أنا بشكركم كتير لاهتمامكم دايما، منورين على كل النجوم، والله يطول بعمركم ويخلي لنا ست هلا، ويعطيكم ألف عافية وتضلوا بهالنجاح يا رب. ميرسي، كلك ذوق وألف مبروك على الجائزة الليلة. ثانك يو.